الله عز وجل قال النبي عليه الصلاة والسلام قال لي واخفض جناحك للمؤمنين، واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. لكن من جهة الوالدين قال لك واخفض لهما جناح الذل زيادة وكناية على الزيادة في التذلل للأبوين. ولكن راه كاين شي والدين أستاذ ياسين لا جاو الوالدين يتشكاو منك ملي كنتي باقي صغير وراه كاع لا حول والدينا في الطار، شحال بكيناهم في الليل وشحال غوتنا وشحال سهرنا وشحال واش كانوا كيتسناو منا كاع الليله كلها. واللي والد راه فاهمين علاش تنهضر، الليله كلها وانت مسهرو، وبعض الليلات كتسهروا بالبكا هو ما عارفكش حتى شنو فيك، شي مازال ما كيكون عارفك شنو عندك كتهرس عليه شي شويه. كاين شي ليله كتبقى تبكي هو ما عارفكش شنو عندك كاع، وغادي تفقس ما بين البكا ديالك وما بين ما عارفكش شنو عندك. والصباح تقدر تجيبها بواحد النعيسه ديال واحد سويعه المكانه وتفيق ملي يشوفك يضحك ليه، فمك ما فيهش حتى سنه يضحك ليه، والله حتى تيمسح كل شيء بلي كاع تيمسح. مشات ديك الليله كلها صافي راه ضحك. ايوا احفظ لي الود يرحم والديك، ماشي حيت الوالد واحد الوقيته دار والوالده واحد الوقيته دارت لا وهذه وديما كون جاتي تقول لك ديما والله تاكل راه لحونا في الطار وبالله. او راه 5 سنين الاولى راه كدوز عليهم بالحرير والمريض، ومن بعد ملي ولات فيك القفوزيه ومن بعد ملي ولات ريحه بيطانك تتعطي وبديتي كدير فيها بطال وكذا وانتم ما كتفهموناش الوالده، راه هادشي كله سلكوه لك. فملي بديتي انت شي شويه كتشد الفلوس ودير طوموبيلتك ودار والمراه وكذا، فما صافي ما تنضش علينا حنا. هز امك فوق راسك وهز باك فوق راسك.